السلام عليكم. بطبيعه الحال انا صورت جوج فيديوهات في نهار واحد. المهم ان شاء الله دابا غادي نديرو التطبيق ديال شوميز على هذا الورق هذا. نتوما تقدروا ديروا التطبيق على الثوب الا بغيتو. الو انا غندير لكم التطبيق على الورق غير باش تشوفوا الشوميز ديالنا دو باز كيفاش كتطلع. المهم غنديروا التطبيق ديال شوميز دو باز مع المونش دو باز، وان شاء الله غادي نفصلوا على حتى الكول ديالها. المهم انا غادي نحتاج الورق، الدباسه مع الابره، وبطبيعه الحال الخيط والمقص. بقاو معايا باش تشوفوا النتيجه. المهم البنات غادي نبداو على بركه الله. المهم ها نتوما انا الورق طويتو على جوج على هذا الشكل هذا، يعني هنايا جهه مسدوده هنا جهه مفتوحه. الوغ بالنسبه للكورساجات دو باز ديالنا هما هادو، عندنا هنايا الامام وعندنا هنا الوراء. انا حيدت لهم ديك الهبطه ديال الباسان حيت ما كنخدمش بها بزاف. الوغ هنا الوراء غادي نحطوه في الجهه المسدوده، في الجهه المسدوده. فوالا غادي نطراسيو الامام اول حاجه. الوغ بنفس الطريقه كتحطوه في الثوب، بنفس الطريقه كطراسيو بطبيعه الحال بالطباشير ولا بالكرايون ديال الثوب. فوالا علاش قلت لكم هادو مهمين، ضروري يكونوا عندكم باش انكم تقدروا ديروا بهم طراسيو بهم اللي بغيتو على وديت بحال هكا. الوغ طراسينا الوراء ديالنا، هانتوما ها هو راه واضح جدا جدا. الوغ دابا غادي نطراسيو الامام غادي نطراسيوه. فوالا غادي نطراسيو في الجهه المفتوحه بنفس الطريقه. غادي نطراسيو الكورساج ديالنا كامل. فوالا فوالا طراسينا الامام ديالنا. الو عندنا الوراء عندنا الامام. انا حيت ديجا حيدت لهم ديك الهبطه ديال الباسه، دابا غادي نرجع نطراسيها باش تقدروا تشوفوا شوميز دو باز ديالنا كيفاش كتجي. فوالا هنا تقريبا غادي يكفاونا بجوج، ولكن انا غادي نقطع على حسب الطول اللي عندي هنايا. الوغ غير باش تشوفوا الكورساج ديالنا كيفاش كيجي. دونك احنا كملناهم على هذا الشكل هذا. هذا الخط هذا ديال الامام غادي نهبطوه حتى لتحت. الوغ الوراء ديالنا هو هذا، الامام ديالنا هو هذا. الوغ الامام غادي يحتاج لينا بلاصه صدايف. الوغ هنا غادي نخرجوا 6 سنتيم، 6 سنتيم. غنعاودو نديرو نقطه واحده اخرى 6 سنتيم. الوغ غادي نمشيو نهبطوا الخط ديالنا حتى لتحت ديال القميجه 6 سنتيم. فوالا ديما نحددوا نقاط مفرقه باش اننا نقدروا نجيبوا الخط ديالنا مستقيم. الوغ سالينا دابا الطراساج ديالنا. المهم الوراء هو هذا فصلناه على جهه مسدوده. فوالا الامام فصلناه على الجهه المفتوحه، زدنا ليه هنايا 6 سنتيم باش نقدروا نديروا لا كروازير فين كتكون بلاصه الصدايف. الوغ بالنسبه لهاد 6 سنتيم ليست زعما كاينه ماشي غادي نعولوا على ديك 6 سنتيم، لا تقدروا نتوما تعرضوها كما بغيتوا. تقدروا ديروا 8 سنتيم يعني تولي 4 على 4، تقدروا ديروا 9 4 ونص على 4 ونص. نتوما قد ما بغيتوها لا كروازير البلاصه فين كتكون الصدفه تعرض كتزيدوا المسافه مدوبله على جوج. يعني مثلا لان هذه غتقسم دابا 6 سنتيم غادي تولي عندنا 3، ولكن غادي نطرسيوها دابا نيت 3 3 باش ملي نجيو نبداو نخيطوا فيها ما تجيناش صعيبه، لاني انا خدامه على الورق ماشي بحال نتوما غادي تطراسيو في الثوب وغادي تهرسوها بالمصلوح. فوالا
ها هي 3 سنتيم على 3 سنتيم، يعني الا درتو 8 سنتيم غادي ديروا 4 سنتيم على 4 سنتيم وغادي هكاك. الو دابا غادي نقطعوها، غادي نقطعوا الطراساج ديالنا دابا كامل. فوالا هنايا خصنا نشدو بالفنيتات باش ما يتفاوتوش لينا على بعضياتهم. ديما نخدم بالدباسه، يعني ديما الفنيتات محطوطين حدايا، نستعمل الدباسات، نستعمل السنتيم، نستعمل نضادر بروتيكسيون العينيه على وديت الابره والخيط باش ما تاثرش عليكم من هنا لقدام، لاني انا ما كنتش كنستعملهم صراحه قبل، فشويه تاثرت ليا الخياطه، يعني اثرت ليا شويه على عينيا. فانتوما من الديبار اللي بادين ديروا نضادر ديال البروتيكسيون من الديبار، ما تلقاوش باش ما تلقاوش مشكل من هنا لقدام على عينيكم. هادشي اللي كاين. اي حاجه يعني اي حاجه مثلا عجباتكم او لا ضراتكم في روسكم، حاولوا انكم ديروا لها التطبيق. راه الخدمه ديال التطبيق باليد راه شي حاجه اللي مهمه بزاف، هي كتخليك تكتشفي بزاف ديال الحوايج بوحديتك بلا ما تحتاجي اصلا لا استاذ لا شي واحد يعلمك. فوالا حنا هنا شديناهم كاملين بالدباسات باردون بالفنيتات. فوالا غنشدو له حتى هو باش ما يتفاوتش لينا على بعضياتهم. دونك دابا ملي شديناهم غادي ساهل تقطع باش ما يتفاوتوش لينا على بعضياتهم. المقاس اللي كتقطعوا به الكاريط ما تبقاوش تخدموا، المقاس الربي اللي كتخدموا به الثوب ما تبقاوش تخدموا به الورق، لان الورق تيحفي المقاس باش يقدر يبقى عندكم مده طويله، سيرتو الا شفتوا المقاس شويه الثمن ديالو طالع. فوالا انا على الورق راه ما خليتش لا سوفريز ديال الخياطه. نتوما ملي تبداو مثلا تفصلوا في الثوب خصكم ضروري تخليو المسافه ديال الخياطه، يعني انا راه ما خليتش لان عندي غير الورق. غادي نزدي غير مع بعضياتو، غادي نخيطو بالبرا والخيط باش نقدر نطبق لكم التطبيق ديال الدرس باش تشوفوا كيفاش كيطلع. الوغ الورق ديالنا هو هذا. دابا غادي نقطعو الامام بطبيعه الحال التقطاع غادي يكون من ديك 6 سنتيم باش خرجنا. فوالا الامام ديالنا هو هذا، الورق ديالنا هو هذا. دابا غادي نطراسيو المونش دو باز مره وحده. دابا نبداو نشوفوا الطريقه ديال سميتو. الوغ انا حيت ديجا مفصله واحد، ديجا انا مقطعه مونش واحد، ها نتوما ها هو. الوغ غير غادي نحط عليه ونعاود نقطع واحد اخر.
نشدو بالدباسه دائما هكا. هاد الشكل هذا. شوف راه الخدمه في الثوب راه كتجي سهل من انني نخدم في الورق. فراسكم باغي تكون معنكش. هذا خصكم تراسيوه ديريكتومون، ما كاين لا كورساج دو باز واجد لا حتى شي حاجه، هذا ضروري خصكم تراسيوه نيشان. فوالا دابا غادي نمشيو عليه. فوالا هو قطعناه حتى هويا. دابا نتوما المونش هو هذا، ها هو. دونك دابا عندنا المونش، عندنا الوراء. ناخذ من دابا الكنات ديالنا. الغلوظ ديالنا هو هذا، هانتوما هو هذا الوراء ديالنا. دابا غادي نحطو الامام. على هذا الشكل هذا. هنا الامام غادي بحال جوج قطع. غادي نخيطو الكتف مع الكتف والكتف مع الكتف. غادي نخيطو الكتف مع الكتف والكتف مع الكتف. انا ديجا وجدت برا وخيط. من طبيعة الحال غادي تخيطو بالماكينه. فوالا المهم نخيط الكتاف ديالي ونرجع معاكم. المهم البنات هانتوما انا خيطت لها الكتاف ديالها بالبر والخيط. فوالا على الشكل هذا. فوالا دابا غادي نجيبو المونش ديالنا. شوفوا دابا هنا ديما باش كتعلموا فين غنخيطوا اللور مع القدام قلنا بهاد الادوات هادو. الا درنا ديك البيستولي قلنا كتخدم الوراء. الا لقينا فيها البيروكي كتخدم الامام. دونك هاد المونش هذا ديما نبوانتي بالطباشير باش شي حاجه ما تضيع ليا. هنايا راه درت بيستولي بيروكي باش ما يتلفوش ليا لي مونش ديالي. الوغ بالنسبه لهذا هذا عندنا بيستولي بيروكي. الوغ غادي نشدو وحدكم، غادي نشدو عندنا هنايا البيستولي، يعني هاد الجهه غادي تخيط مع الامام على هاد الشكل هذا. يعني نتوما غادي كنخيطو بهاد الطريقه، كنخيطو حتى كنكملو الدوره ديالنا. يعني الراس خصو يجي نيشان، يعني النصف ديال المونش خصو يجي في هاد البلاصه هادي. بالنسبه ملي تنبداو نخدمو في الثوب
راه شوفوا راه بعض المرات المونش كيتشرب في الخياطه، فانتي غادي تشدي غتبوانتي مثلا هنايا هذا هو النصف، غنبوانتيه مع الراس ديال الكتف على هذا الشكل هذا. اوكي مثلا غادي نشدو بفنيته على هذا الشكل. الو احسن حاجه باش تجيك الخياطه ديال المونش سهله وتجيك اكزاكتومون بيرفكت، غتشدي هذا الراس ديالكم مع الراس ديال الكتف وغتمي جايه كتخيطي. دونك غادي تبداي الخياطه من هنايا، نخيط القدام نخيط الوراء يا ربي ونعاود نخيط الامام ديالي. المهم انا غادي نخيطهم بالبرا والخيط ونعاود نرجع معكم باش تشوفوا كيفاش خرجوا لينا. بقاو معايا ما تزاطيوش. المهم شوفوا نتوما البنات، دابا انا خيطت من الراس ديال الكتف ونزلت مع الامام ديالي. دابا شوفوا الطريقه هنايا كيفاش غادي نبدا نخدم. هانتوما كنتم غادي لان المونش عندنا دائري. غادي نتم غاديه غادي نتم غاديه على هذا الشكل هذا، كنقاد على هذا الشكل الحافه مع الحافه باردون، وكنبدا نخيط بطبيعه الحال بالماكينه ديالي. فوالا كنقاد مع بعضياتهم فوالا، وانا كنقاد وكنخيط. هذه خصها تجيني بحال هكا، يعني كنتم غادي كنخيط حتى كيجي الراس على الراس بهذا الشكل هذا. يعني الا جاك جهه طالعه اولا جهه طول من الاخرى فعرفي ديفو راه منك نتيا، ديفو من الخياطه ماشي من التقويره ديال المونش. يعني نتيا كتخيطي وكتقادي او ميم طون. هانتوما كتخيطي وكتقادي حتى تجي الراس ديال الراس مع الراس خصهم يجيو قد مع بعضياتهم. غادي نكمل هاد الدور هذه بالخياطه ونرجع معكم. المهم البنات خيطنا المونش ديالنا، هانتوما هو كيجي على هذا الشكل هذا. خيطنا المونش الثاني حتى هو، القميجه ديالنا تقريبا هي قريبه تكمل. دابا غادي ندوزو نفصلو البواني ديال القميجه والكول ديالها. اول حاجه غادي نديروها غادي نفصلو الكول ديال القميجه. هنا كما شفتوا طراسيت 6 سنتيم. غادي نطوي ديك 3 سنتيم، غادي نطويها للداخل على هذا الشكل هذا. فوالا نفس الطريقه بالنسبه للجهه الاخرى. هنايا باش نجيبوا العبار مقاد نطراسيو 3 سنتيم باش يجينا العبار هو هذا. بطبيعه الحال نتوما كتخدموا بالمصلوح اولا بالمكوات الكهربائيه، كتجيبوا داكشي كطوي، كتكونوا ديجا مسخنينها، كتكونوا حاطينها حداكم، كتبداو طويو بالمكوات اولا كتحددوا بالطباشير وتبداو خدامين بطبيعه الحال. المهم انا هادشي اللي كنديرو في الكتب نتوما غادي ديروه. اللي كندير انايا في الورق نتوما غديروه في الكتب. غادي نمشيو بهذه الطريقه، نفس الطريقه غادي نطويو هذه 3 سنتيم. لا كوازور ديالنا دابا هي هذه، ها هي 3 سنتيم. دابا هذه غادي تجي على هذه باش القميجه ديالنا هنا غادي يكونوا صدايف فوالا، وهنا غادي يكونوا الفتاحي ديالها على هذا الشكل. هنايا باش نعبروا الكول بلاتي، هنايا باش نعبروا الكول غادي نحتاجوا السنتيم. غنجيبوا السنتيم باش نعبروا هاد الدوره هذه باش نفصلوا الكول ديالنا اكزاكتومون. بقاو معايا. البنات هنايا غادي نشدوا السنتيم ديالنا، غادي نخليو ديك 3 سنتيم هذه غنخليوها باش نوريكم الطريقه باش كنعبروا الكول في القميجه ديالنا. غنجيو لهنا غادي من حد 3 سنتيم غادي نعبر الدوره ديال الكول ديالي كامله على هذا الشكل هذا، وانا كندور بالكول حتى كندور عليه كامل فوالا. وغادي نمشي حتى لديك 3 سنتيم الاخرى. عندي هنايا 42 سنتيم. العرض ديال الطول ديال الكول غادي يكون مقسوم على واش غادي تجيب لينا 21 سنتيم زائد السنتيم ديال الخياطه
غادي تولي 22 سنتيم. الوغ هنايا نقطعوا القياس ديال الورق اللي غادي يخصنا. هنا الورق غادي نطوي على جوج باش نخرجوا الكول ديالنا مقاد. الو قلنا 21 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطه كيولي 22 سنتيم. الو غادي نعبروا هنايا 22 سنتيم، غادي نطراسيو نقطه 22 سنتيم، غادي نطراسيو نقطه. العرض ديالو كما قلنا 6 سنتيم، انا غادي ندير 7 سنتيم على حساب السنتيم ديال الخياطه. 7 سنتيم وغادي نطراسيو مستطيل فوالا على هذا الشكل هذا. الو كما قلنا هنا غادي نطلعوا غير بواحد سنتيم لان الورق ماشي بحال الثوب. غادي نجيبوه هنايا هكا. الوغ انا غادي نخرج بالدرس اللي سبق هذا كل شوميزيه خرجنا ب4 سنتيم. الوغ غادي نخرج انايا ب4 سنتيم. الوغ الكول ديالي هو هذا. دابا غادي نقطعوه فوالا. بطبيعه الحال طراسيني على الجهه المسدوده باش يخرج لينا مفتوحه البنات فوالا. فوالا نخليو هادي حتى تنطراسيو منها البواني. الوغ الكول ديالنا هو هذا. هانتوما كتجي ديك الحفره هنايا اللي قلت لكم قبيله ديال الرقبه، ديك 2 سنتيم باش طلعنا في الدروس كتجي في هاد البلاصه هادي فوالا. كتجي محفوره طالعه وكيجيو هاد القنات هادو ديال الكول ديالنا. الوغ الطريقه باش غادي نركبوا الكول انا درتو على واحد، من طبيعه الحال وراه كيتفصل على جوج ما كيتفصلش على واحد. غادي نشدوه من هنايا وغادي نبداو ندورو بالقميجه ديالنا حتى لحد ديك 3 سنتيم الاخرى فوالا. دابا خصني نخيطو. المهم البنات هانتوما واحد النقطه هنايا مهمه، فاش نبغي نخيط في الماكينه هذه كنقلبها للجهه الاخرى على هذا الشكل هذا، يعني ديك 3 سنتيم خصها ترجع للور للقدام ديال القميجه على هذا الشكل هذا. غنشد الكول ديالي غادي نحطو في هاد البلاصه هادي. هانتوما هاد البلاصه هادي على هذا الشكل هذا. لا يا ربي هذا هاد الشكل غادي نهبطوه لتحت بحال هكا فوالا هكا. غادي نخيط من هنا حتى لهنا. هانتوما غادي تخيطوا من هنا حتى لهنا ونكملوا الدوره. نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى حتى هي غادي نقلبوها للجهه الاخرى وغادي نخيطوا. ديك الساعه ملي كتقلب لينا الخياطه كتقلب مخيطه من هاد البلاصه هادي لداخل فوالا، وفي نفس الوقت الكول ديالنا كيجي مقاد في الخياطه. كنتمنى ان شاء الله ان هذا الشيء يكون واضح. المهم انا غادي نخيط الكول ونرجع معكم. دابا غادي ندوزو البنات نفصلوا البواني ديال القميجه ديالنا اخر حاجه باش نركبوهم في الموج ديالنا باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الشوميز ديالنا. الو عندنا 8 سنتيم على 8 سنتيم، يعني غادي نفصلوا جوج، يعني خصها تكون عندنا 16 سنتيم دونك 8 سنتيم فوالا. غادي ندير خط هنايا الطول ديالو
10 سنتيم لان هي مفتوحه كتجي زائد سنتيم ديال الخياطه 11 سنتيم. فوالا نعبرو هنايا 8 باش نجيبوها اكزاكت 11 سنتيم. غادي نطراسيو خط ماشي علاش انا جا هكا جا طويل وهنا لا. دونك انا هنا 11 وعندنا هنايا 11. الوغ غادي يجي على هذا الشكل هذا نفس الطريقه 11 11. الوغ عندنا هنايا 8 وهنا 8. دونك جوج بواني دابا اللي فصلنا. الوغ هنا درنا 11 سنتيم يعني 10 زائد سنتيم ديال الخياطه. نفس الطريقه دابا فصلنا هنايا جوج بوانيات ديال القميجه. غادي نقطعوهم باش نمشيو نلصقوهم في القميجه ديالنا باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. بطبيعه الحال هادو كيتفصلوا من الجهه المسدوده باش تقدروا تخرجوهم محلولين بجوج. فوالا جوج بوانيات هما هذا. حنا ها الاولى وعندنا ها الثانيه. الو غنقسموا المسافه هنايا على جوج 4 في 4 8 سنتيم. ها 4 ها 4 سنتيم. فوالا غنتراسيو خط نفس الطريقه بالنسبه للبواني الاخرى 4 سنتيم 4 سنتيم. الوغ ها هما دونك تراسينا النصف ديالها. الوغ غادي نطويوها على جوج بحال هكا. حنا كنقسموها بالستيلو باش نقدروا نشوفوا البلاصه فين غادي نلصقوا الفيزلين ديالنا. الوغ ها البواني الاولى البواني الثانيه. بطبيعه الحال العرض ديال المونش كبر بطبيعه الحال كتخيط من هنا وكتخيط من هنا وكتقلب. جهه كيلصق فيها الفيزلين وجهه ما كيلصقش فيها. حنا نقولوا خيطناها دونك كتجي على هذا الشكل هذا يعني على هذا الشكل هذا يعني بلاصه كتسد الصدفه. فوالا على هذا الشكل. الو غادي نمشيو دابا نلصقوها في المونش ديالنا. الو بالنسبه للمونش بلاتي ندور لكم الكاميرا. المهم هانتوما البنات الشميز ديالي اولا القميجه رانا لبستها المانكان ديالي. هانتوما الكول كيجي على هذا الشكل هذا. من بعد ما خيطته كتبقى لينا بلاصه لا كروازور. ها هي كتجي ديك 3 سنتيم اللي خلينا كتجي فوق 3 سنتيم البلاصه فين كنلصقوا الصداف والفتحات ديال الصداف. الوغ هنا بطبيعه الحال كنديروا الفتحات هنايا ديال الصداف وهنا كيكونوا الصدايف ديالنا. الوغ بالنسبه للمونش الوغ هنا العرض ديالي اللي عندي هنايا كتير يعني بالنسبه للدرس ديالنا اولا الدروس اللي مركزين عليهم هذا هو العرض باش خدمنا. ولكن نتوما بطبيعه الحال فاش كتبداو تطبقوا في التوب راه كديروا العرض الكافي ديال المونش ديالكم. انا حيتاش باغا ندخل مثلا دي بلي في هذا المونش هذا البواني ديالتي هي هذه غادي نطويها على هذا الشكل هذا. غادي نخلي 2 سنتيم خارجه على هذا الشكل. غنشد هذه المسافه هذه غادي نعبرها على لكم مطوي على جوج يعني الجهه. فوالا هاد الجهه هذه ديال 2 سنتيم اللي الجهه الفوقانيه هذه هي اللي غادي نحط بحال هكا و2 سنتيم غتبقى خارجه على برا على هذا الشكل هذا. غادي نعبروا فين جاتنا. الوغ جاتنا حنايا في هاد البلاصه هذه غادي نبوانتيوها على هذا الشكل هذا. اوكي غادي نعبروا هاد المسافه هذه شحال عندنا غنعبروها بهذا الشكل
ها نتوما جات فيها 8 سنتيم. الو غادي نمشيو للجهه الاخرى، غادي نعبرو 8 سنتيم عاوتاني وغادي نطراسيوها. الو هاد المسافه هذه هي اللي ديجا عبرناها. ها نتوما غادي نشدوها، غادي نقسموها مثلا على 3 ولا على 4، سا ديبون داكشي اللي بغيتو نتوما. الو مثلا انا غادي نقسمها على مسافه بطبيعه الحال بالسنتيم وطراساج. انا غادي نقسمها هنا قدامكم عشوائيا، نتوما استعملوا المسطره ولا السنتيم والستيلو. دونك غادي نقسمها على 4. غادي ندير البليه الاولى على هذا الشكل هذا، فوالا بنفس المسافه لان ديجا غيكونوا عندنا مطراسيين ومقادين. غادي ندير عاوتاني البلي الثانيه على هذا الشكل هذا، فوالا. غادي ندير البلي الثالثه وغادي ندير البلي الرابع باش كتبقى لينا المسافه بالنيشان ديال الدوره ديال المونش. الو الثانيه هي هذه، الثالثه هي هذه، والرابعه هي هذه. الو ها هما البليات ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا، فوالا. غادي نشدهم بفنيته. ها نتوما كيجيو في المونش على هذا الشكل هذا. دابا غادي نخيطوا البواني ديالنا، غادي تجي بحال هكا على البليات. انا غادي نلصقها غير بالفنيت، فوالا. نبداو نخيطوا هنايا من الحاشيه ديال البواني ونمشيو على البليات ديالنا. بطبيعه الحال خصهم يكونوا مقادين، فوالا. على هذا الشكل هذا، وهنا كتبقى خارجه لينا ديك 2 سنتيم. ها نتوما فوالا اخر وحده. دونك ها هو المونش ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. الوغ هذه كتجي هنايا، دونك هنا كتكون الصدفه ديالنا. بطبيعه الحال غادي يكون تخيط من هنايا. هنا كنخليو فتحه فيها تقريبا 4 سنتيم، فوالا. وكنخيطوا المونش ديالنا حتى الاخر ديالو على هذا الشكل هذا. هانتوما القميجه ديالتنا هي هذه، ها هي الكوشوميزي لا كروازور مع الصدفه. المونش ديالنا بطبيعه الحال كيجي الدوره ديالته على الكتف كتجي اكزاكتومون يعني مقاده. نتحمل انا شويه تبان لكم، فوالا. هانتوما الكتف كيجي مقاد والتقويره ديالتنا كتجي بيرفكت، يعني كتجي مزيانه، ما كتجي لا مكشكشه لا حتى شي حاجه. كتجي التقويره ديالتنا ديريكتومون على هاد البلاصه مقاده مزيان. البواني تاع القميجه خدمناها على هاد الشكل هذا، هانتوما فوالا، يعني على هاد الشكل. ديك 2 سنتيم اللي خرجنا على حساب البلاصه ديال الصدفه. الشوميز ديالتي هي هادي. كنتمنى ان يكون الشرح مفصل جدا، ولو ان الورق باش خدمت انا شويه قاصح، يعني ما ساهلش في سميتو في الخدمه. المهم انا طرحتها معكم بالتفصيل المهم كما تيقولوا. الطريقه ديال الخياطه ديالها كانت سهله جدا جدا. كنتمنى انكم تجربوها في درس مصغر، يعني يكون غير صغير، ما ديروش نتوما درس كبير بحالي انا درت درس كبير باش ان الدرس يجيكم واضح جدا. المهم كان هذا هو الدرس ديالنا اولا التطبيق ديال شوميز دو باز افيك مونش دو باز. كنتمنى كيف ما ديما ان الدرس يكون مشروح مزيان ومفهوم جدا جدا. تهلاو ليا فلوسكم الى درس مقبل ان شاء الله. مع السلامه.